صباح النور. بما انه هلا نحن دخلنا بفصل الشتاء، يعني الطقس صار مسقع وصارت الشوربه مقبوله، انا اخترت لكم اليوم فيديو عن شوربه اللقطين. لحتى نعمل هيدي الوصفه بحاجه لكيلو لقطين. انا اللقطين كنت مقطعته وحطيته بالفريزر الي 3 ايام، شلته من الفريزر من 10 دقايق بس لحتى نعمل الشوربه ونصور الفيديو. وبحاجة كمان لهالشوربة جزر، انا هون استعملت جزرة وحدة قطعتها. وبحاجة كمان لبرش حامضة، بدي شي ربع ملعقة صغيرة برش الحامض. وبدي بصلة حجم وسط، انا عندي بصلتين صغار بمقدار بصلة وحدة وسط. وبدي 2 حصين توم صغار. وبدي كمان تلت الكوب حليب، ما بتفرق اي نوع حليب، او فيكم تستعملوا كريمة سائلة اللي بحب الشوربة دسمة. وبدي كمان مرقة الخضرة 3 كبايات. فينا كمان نستعمل حيلا مرقة، فينا نستعمل مرقة الدجاج او مرقة اللحمة اذا منحب غير نوع نكهة يعني. وكمان بدي ملح، انا هون حاطه نص ملعقه كبيره. كمان الملح حسب الذوق، كل واحد هو قديش بحب الملح بطبخته. هون كمان عندي ربع ملعقه صغيره بهار ابيض. كمان لحتى اعمل قلية البصل مع الثوم بحاجه لملعقتين زيت، ملعقتين كبار زيت زيتون مع ملعقه زبده بخلطهم مع بعضهم. وكمان لنكهها بحاجه لجوزة الطيب ولعودة قرفة. وقبل ما بلش بطبختنا بتمنى تشتركوا معي بالقناة، ميرسي كتير. وهلا لبلش بطبختي، اول شي انا فرمت الثوم، هولي الحصين الثوم. وبدي اقطع البصل حتى احطهم فوق الزيت. ما بأثر اذا كانوا ترانشات لانه اخر شي بدي اطحنهم كلهم. لو كانت الفرمة كبيرة ما بتأثر. وهلا بدنا ننقل على المطبخ. وهلا رح بلش بالشوربه. سقطت زيت الزيتون مع الزبده، بنطرهم شوي صغيره ليسخنوا. انا دايما بالبدايه بحط الطنجره على نار قويه لتسخن بسرعه حتى ما تاخد وقت. سقط البصله مع الثوم. بنطرها شوي صغيره ليدبلوا. هلا من بعد 3 دقايق وحطيت البصله مع الزيت. انا ما بدي احمرها كثير، هيك بس تدبل. سقط الجزر عليها وبقلبها. انا بحب غطي، هلا حطيت النار على الوسط، بحب غطي الطنجره ليحبس البخار وبتسرع وبتطلع طبختي باسرع. وهلا بعد ما صار لها دقيقتين الجزر معها بدي سقط اللقطين. انا اللقطين شيلتهم من الفريزر، بنطره شوي ليحلو. بحط عود القرفه معه. هلا انا حاطه قرفه بالطنجره مع اللقطين. بحب احط وحده صغيره روزماري اكليل الجبل لتعطي نكهه، كمان نكهه الشوربه، بس وحده صغيره ما مش رح كتر، ما بدي نكهتها كثير قويه. رح ارجع اغطي الطنجره لانه بعد اللقطين مفرز. وهلا صار وقت حط 3 كبايات من مرقه الخضره، مية الخضره. هاي اول وحده. هاي اثنين. هاي الثالثه. 3 كبايات مشان كيلو لقطين. وبرجع بغطيها. هلا صار لها 20 دقيقة طبخة على النار. بدي ابرش فوق منها شوية حامض، يعني بدي ربع ملعقة صغيرة. بدي بس اللون الاصفر، القشرة الصفرة مش البيضة، البيضة بتمرمر، يعني بدي ابرشها على الخفيف على الناعم. وهلا كمان
بدي ابرش شوي من جوز الطيب، يعني ربع ملعقة صغيرة بس بدي نكهها. بدي احط لها ملح، مش رح كتر هلا احط كل الكمية لحتى لي دوقها، حط شوي من الكمية. وهالبهار الابيض رح احطهم كلهم. هلا بحركها. وهلا بغطيها مشان 10 دقايق لحطها على نار خفيفة، رح وطي النار تحت منها. وهلا برجع لها بعد شي 10 دقايق. هلا رجعت لشوف الشوربة شو صار فيها، اذا حبة الجزر استوت. انا حاسة بعدها شوي قاسية حبة الجزر عندي، والمية الشوربة بلشت تخف كتير، سو رح زيدها كباية. وبقوي النار شوي حتى ترجع تاخد سخونتها بسرعة. هيك بكون استوى عندي الجزر كمان لأطحنهم كلهم. هلا من بعد 7 دقايق رجعت لطبختي، صارت جاهزة لحتى لي اطحنها، كلها استوت، بس لازم شيل عود القرفة قبل ما اطحنها. وهلا من بعد ما طحنتها للشوربه وخلصت، صرت مسقط الحليب، ربع كوب حليب. هلا اللي بحب الشوربه دسمه في يحط لها كريمه خصوصي للطبخ، حتى كمان في دخلها كوكينات ميلك، حليب جوز الهند يلي بحب نكهه جوز الهند. هلا بما انه صرت حاطه كل شيء بالطبخه وصارت جاهزه الطبخه لاطفي تحتها، بدي دوقها اذا هي بحاجه لملح. وهلا بدي دوق السوب اذا بحاجه لملح. انا شفت انها بحاجه لكل الكميه اللي كنت حطيتها، هي نص ملعقه كبيره. وهلا صارت طبختي جاهزه لاطفي تحتها ونسكبها. وهيدي كانت وصفتي لكم لليوم، شوربه اللقطين. بتمنى تكون نالت اعجابكم. ميرسي كتير.